هو ده لسه عندي مجهود غير عادي خلاص هندسيه لسه ماضي عليه الاسبوع اللي فات مش ده احنا امبارح امبارح وانت استوفينا التوقعات انا بعت لهم الموثقه بتاعتها ارض مستويه ما هياش ما فيش اي فيها انا ما عنديش يعني ما فيش اي فيها ما عنديش فكره هم اي كميه قطن مسلحه بيصنفوا الارتفاعات